عليكم خوتي، هاي حالة جاتنا هنا. هاو الشيخ قال لك بنتي ما نسميش وما نسميهش، ما نسميش، ما نسميش، ما تهدرش الهضرة، ما تهدرش. و قالت له وداروا لي يا بابا، قالت له داروا لي في القبر تاع جدي، جداه، جداه. ها واش اللي جداه هي، ها واش اللي قينا هاي عقده، هاي عقده، هاي هاي ها الطاس، ها الصوارد فيها، هاي 10 دور ولا ما على باليش تاع بكري. هاي هاي قال لي انا كي جا عندي، قال لي انايا في الدار، استغفر الله، كي يجيب لها ريقي تولي تعيط من القبر تاع جده. كي ربشنا وحفرنا لقينا الشيء هذا. ها ها والعملية مستمرة. حتى هي تاع بكري عندها وقت كبير. ها من العقديات، ها 10 دورو من بكري. تاع بكري قديمة قديمة. هاي خوتي واش راح نقول لكم، عاونونا، جبانه معمره هنا. وهذه على بالك باللي هذه البلاصة هذه بالبدات نظفناها السبت اللي فاتت، وهو قالنا روحوا البلاصة هذه ولقينا وحفرناها. على بالك لازم لنا، على بالك هي راقي، راقي لازم يمشي معنا راقي، حنا خاصنا راقي يا خوتي. يطلع برك في اقرب وقت. ما تحلش، ما تحلش، ما تحلش. ها معقدة، هاي العقدة، معقدين، ها بالعقده، هاي عقده، هاي عقده، هاي عقده. ودرك نوري لكم برك، درك نوري لكم وزدنا لقينا عقدات الهاولاك والماس وفم. واش اللي لقيتي؟ ها ها ما تحلهاش يا خالد، ما تحلهاش، ما تحلهاش. بسم الله بسم الله، هذيك خلي هكاك. هيا اهبط، هيا كيما شفتيو الحالة هذيك اللي لقينا. ها هي هذه الحالة اللي لقينا في قبر. هاي كاينه حاله خلاف، هاي عقده، هاي عقده، هاي هذه عقده. ها وقينا موس. الصوارد هاي 2000 فرنك يس. هذه قينا، هاي لقينا هذا في نص خبر. مفتاح تاع الخزانة تاع الصوارد. سمي فم. ها لقينا فم خوتي، ها وديكم الله عليك تربحوا لي داير هذا بعد الصبعه هذه. خوتي نسحقوا راقي يا خوتي، نسحقوا راقي، حنا ما عندناش الراقي، نسحقوا راقي درك يطلع لنا راقي يا خوتي. بلديات الكل قاعد معاهم الصف الاولين، صح كاينه، تصليو في الصف الاول كل هرباه. انا نمشي انايا نسحق راقي خاطر ما هاش هاش قادرين نتعاونوا. هاو في الصاشيه، حل وريهم في الصاشيه. ما نحلش الصاشيه، دورك الصاشيه ورايتيوها النهار الاول. هاي الصاشيه هذه هاي الصاشيه هذه ما تمسنا، هذه ما توريلوش وجهك. ما نوريش. هذا بنتو هاي هنا، هاي الصاشيه، هاي بنتو هنا. الله لا تربح اللي دار هذا، طفله مغبونه في الستي، والله لا تربحكم. كيف داروا فيها، الله لا تربحكم، الله تطلع عليكم خلاص. نسحقوا شيخ، حنا نسحقوا شيخ. شيخ يطلع عنا خوتي، شيخ يطلع عنا. الله يعيشكم ويرحمكم. رجع الناس يكون نلقاوهم غير هنا. ما عندناش راقية. عيب عيب والله، نعيب والله نعيب. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. اهدر ما تحشمش، هات لي الساشيه. هاي انا نحكي معنا، نحكي مع انت. هاي الساشيه اللي لقينا فيها معقود دايرة كلش فيها. هاي في بلديه مزاتشي، هاي بلديه مزاتشي تحت، والله تاع بنتي تحت البراكه. احكي كيف صرات، احكي كيف صرات، قالوا لك كيف. ما تحشمش احكي. هو بعثت وحده، بعثتني الطفلة انا كي نجيب لها الراقي تعود تعيط على القبر تاع جدانه. عليه صاحبي، وفي القبر تاع جده، عليه يعني، عليه. حشموا. ما تبكيش يا بابا. ما تبكيش. ما تبكيش، ما تبكيش. بربي ان شاء الله مادام كاينين الرجالة بربي ان شاء الله ننظفوها. وعاونونا خوتي، عاونونا، عاونونا، يرحم والديكم. والديك. ترجعوا تبرا ان شاء الله. كشبت. وكيف.